سويت على نيل غناي يا مستحق الغنى، أوه يا أمنياتي وهواي، ما لا سواك المنى. بختارك انت وكفاي، مهما خطاي ملتك شافت سواك أمكنة. بلدي وبحبك شديد، بلدي وبحبك أنا. To know Professor al-Bashir for about 20 years now. And I have also had the pleasure and privilege of collaborating with him and learning a great deal from him. Professor al-Bashir has impressed me with his exceptional technical skills in all aspects, breadth, depth, creativity, and ingenuity. He is indeed recognized as a worldwide renowned scholar and a global research leader, especially in the areas of sustainability, reaction engineering and catalysis, hydrocarbon processing and gas monetization. He's really one of the very top in the world. And Professor al-Bashir's approach to research is quite unique. I mean, he combines theoretical foundations, tailored experimental work with a very strong emphasis on serving society and addressing grand challenges. And he looks at, in his research, at multiple scales. He starts with the atoms and the catalysts and the reactions and the molecules and the units and the industrial facilities and the surrounding communities and the supply chains and the impact on regions and the world. Quite comprehensive work and very high impact work. And while he does that, he also pays a great deal of attention, not just to the technical objectives, but also to the economic objectives, the environmental objectives, safety and sustainability. His publications are always of the highest caliber, and they have made a huge impact, not just on literature, but also on numerous researchers around the world. Professor al-Bashir has also been an outstanding mentor and a very caring teacher and a wonderful advisor to many graduate and undergraduate students. They speak of him as fondly as a very caring person, a very effective communicator, who has impacted their careers. So right now, many of them are scholars and leaders in their own right. And without a doubt, Professor al-Bashir has a huge role to play in propelling their careers and supporting their success. Professor al-Bashir has also launched the impressive initiative of creating the Gas and Fuels Research Center at Texas A&M Engineering Experiment Station. And under his leadership, the Gas and Fuels Research Center has become a global powerhouse, especially in the areas of gas processing and monetization, fuel production, and hydrocarbon processing. Professor al-Bashir, to me, and I'm sure to many others, is a wonderful role model. Not just because he's a renowned scholar and a recognized authority in his field, but also because he is a very decent and respectable human being who cares about the others in a selfless and commendable manner. And every day he makes a positive difference in our world. السودان عنده الكادر البشري، السودان عنده كادر بشري مميز جدا. احنا كلنا نتاج للعملية بتاعت التعليم في السودان. للاسف البيئة بتاعتنا ما هي اللي بتساعد في انه الشخص يطلع افضل ما عنده. كيف نهيئ البيئة الجامعية والبيئة بتاعت مراكز البحوث اللي هو السودانيين دي اللي حيبدعوا فيها؟ يعني السودانيين الكادر البشري عندنا مميز جدا، الاساتذة عندنا ايضا مميزين، لكن دايرين الامكانيات ودايرين البيئة ودايرين القيادة ودايرين الوسيلة اللي بتربطهم مع الواقع، الواقع اللي هو شنو؟ هو الصناعة، الواقع اللي هو القطاع الصحي، القطاع الاقتصادي، القطاع المجتمعي. انت عشان البحث العلمي بتاعك يكون ذا قيمة لازم يكون مربوط ذا صله مباشرة بواقع عشان يعمل تغيير. لو ما حصل كده معناه حيكون بس مكتوب في اوراق علمية او مكتوب في رسائل دكتوراه ماجستير قاعدة في مخزن في الجامعة. فانت لو ما خلقت الصلة المباشرة ما بين مؤسساتك دي والحياة برا، فمؤسساتك دي تاثيرها ما بيكون كبير. امريكا نجحت كيف؟ بانها ربطت كل البحوث بتاعتها بالواقع بتاع حياة الناس. فتقييمك للبحث العلمي بانه عمل تاثير قدر شنو؟ التاثير ده ما ضروري انه هو طور technology، لكن التاثير ده ان شاء الله غير اشارة مرور في الحي من كذا لكذا. الإشارة المرور دي تغييرها قللت الحركة في الشارع، قللت الحوادث، عملت يعني ال impact بتاعك في تأثيرك للحياة، إنه بحثك العلمي ده بيكون عنده شيء ملامس في الحياة. إلى الآن في السودان الحلقة دي مفقودة عندنا. إلى الآن الرؤية بتاعتنا ما متكاملة من حيث كيف نربط مؤسساتنا الأكاديمية والعلمية والبحثية بالجامعات. لو قدرنا نعمل النقلة دي بعد ذاك حنشوف ال value بتاعتهم، حنشوف القيمة اللي حيضيفوها لنا في حياتنا وفي تغييرنا. بعد ذاك حيطلع فيك أفضل ما في ناسك، يعني لأنه ناسك مميزين، ما عندهم الإمكانيات، ما عندهم الرؤية، وما عندهم الوسيلة اللي هم يصلوا بها. اصلا صلتنا بالسودان ما انقطعت، ودائما عندنا دين كبير جدا على البلد نحن لازم ندفعه، فعشان كده بنبذل في مجهود كبير جدا في مجال التعليم العالي والتدريس في الجامعات والإشراف على طلاب الدراسات العليا، تقييم البرامج الأكاديمية في السودان. أنا الآن رئيس مجلس إدارة جامعة الإمام المهدي، وبنحاول نبني رؤية جديدة اللي هو قلت لكم الجامعة اللي بديت فيها حياتي كمعيد فيها أول ما بديت، هسه بقيت رئيس مجلس إدارة الجامعة، وبحاول نساعدها في إنها تبقى نقلة كبيرة جدا للتعليم العالي في الجامعات السودانية بالرؤية اللي قلتها لك أخيرا دي، بأنه تكون مربوطة مع المجتمع، تعمل تنمية في ولاية النيل الأبيض وهي من أغنى ولاية السودان، مساهم في كاستشاري ومستشار لوزارة الطاقة وسودابيت في مجال الغاز الطبيعي، في أن السودان كيف يقدر يستفيد من الغاز الطبيعي. بركز على تدريب الشباب، لأنه الأمل الوحيد عندنا في السودان إنه لو عندنا شباب مؤهلين ودربناهم تدريب مميز هم اللي حيعملوا النقلة بتاعة السودان المستقبل، وهم اللي حيعملوا الإضافة الكبيرة اللي بتعمل المستقبل. شغلنا في رابطة المهندسين السودانيين في قطر، وإنه كيف نهيئ للشباب ولكل المهندسين الصلة بالسودان، وإنه نخلي الخبرات بتاعت السودانيين اللي هنا يستفيد منها السودان، وأيضا نحسن المهندس السوداني في قطر ونساعدهم في عملية الاحتراف بال degrees بتاعتهم، وإنه يكونوا يعني الخبراء اللي عندنا يستفيدوا منهم الشباب المهندسين اللي عندنا. فكل هالمجهودات دي مربوطة بالسودان، فنسأل الله إنه يقدرنا ونقدر نرجع السودان ونقدر نساهم فيه على الأرض، لكن إلى أن نصل هناك مساهمتنا أصلا ما حتنقطع، حنكون شغالين معاهم قلبا وقالبا، ونسأل الله إن شاء الله يعني في القريب العاجل نكون وسطهم ونساهم مساهمة مباشرة في الوطن. البلد الأجمل ما يكون أنا عيني رايداك لطينك ولأرضك وليك والقمر الفوق سوحك ضاوية، البلد الماف منك اتنين والناس كلها متساوية، لو شافوك بعيني أكيد العالم كله حيعجب بيك، وأنا شايفك من أجمل زاوية.